من قصة موقع خبر عاجل بدنا نعزيكم، نعزيك مالك، نعزي كل أهلاته، ونقول له الله يرحمك يا مازن، روحك بالسما. أول شيء كيف عرفت بخبر وفاة مازن؟ أول شيء طبعا كان وفاة خبر ومش مقتله. صحيح، أنا أول ما عرفت الخبر بعتقد الجمعة كانت الساعة 3:30 بعد الظهر. أنا عايش بالرياض، ما عايش بلبنان. فبدق لي على رقم السعودي المذيعة زميلته الجسي اللبنانية اللي بتشتغل معه، واكيد عرفت لانه بعرف انا للجسي، بس مجرد ما حكتني وعرفت انه هي، عرفت انه مازن باشي صراحة، وخبرتني انه مازن توفى. ما خبرتني مقتل، اكيد ما خبرتني شيء. ف انا رجعت عرفت من الاتصالات انه مقتل، ومن من الانترنت ومن الفيسبوك شفت انه مقتل. رجعت بنفس الوقت دقيت، رجعت قوام اتصلت بتجسي. جسي كانت موجودة ببيته برا، ما عم بخلوها تفوت لأنه كان في الشرطة والاستقصاء وكل العالم. فقلت لها جسي خبريني بس، مازن مات من الكانسر ولا كيف؟ قالت لي لا، مات مقتول. انت اول ما قالت لك توقعت يكون مرض ولا تخيلت؟ توقعت يكون مرض، لأنه مثل ما كل العالم تعرف مازن يعني على الانترنت كان معه كانسر، والحمد لله على اساس شفي منه، والحمد لله شفي منه مزبوط، وهيك الله بده مراده يموت بالكانسر. يعني ربنا وقف حده بمرضه وعطاه القوة، وللأسف ايدين الغدر. صحيح، 100% صحيح. يعني مرض السرطان كل العالم نعرف فيه، ومرض تغلب عليه بكل قوته، واجوا ناس غدروا فيه. مالك كنت مقرب من مازن؟ كان في تواصل بينك وبينه؟ ايه اكيد كان في تواصل، ومن قبل الحادثة ب4-5 ايام كمان هو الوالد كمان مخطر بالمستشفى بالعناية، الله يسلمك. فأنا وياه وخيي اللي هون بلبنان عملنا جروب على الواتساب وضلينا على تواصل، وقبل بنهار كنا سوا وعم نحكي وعم بخبرونا وعم بخبرنا خيي هون شو ستاتوس تبع بيي وكيف صار وضعه وهيك. الحمد لله، شو بدنا نقول. خبرك مازن انه هو مهدد، انه في مشاكل بينه وبين اصحابه؟ لا ابدا ما كان عنا ابدا خبريه، لا مهدد ولا شيء، بالعكس ما كنا بنعرف شيء. لا كل شيء عادي، وبالعيد كان بلبنان واجا شاف اهلاتي وكل شيء كان عادي. مالك انا بدي منك، يعني الله يرحمه مازن، تعددت الاسباب ومهما اختلفت الاسباب الا انه بالنهايه النتيجه وحده، انتقل الى دار البقاء، والله يجعله من أهل الجنة. يمكن صلواتنا إذا رفعناها أهم من أي تكهنات أو مواضيع أخرى. بدي منك كلمة اليوم لوزير الخارجية بلبنان، شو بتحب تقول له، توصل له رسالة؟ بحب أقول له لوزير الخارجية بلبنان، شو بدي أقول له؟ بدي أقول له لبنان ما في لبنان أصلا. لو في لبنان كان زلمة بقدرات مازن وبقويته ما بيطلع بيشتغل. صار له 8-9 سنين بالأردن، كل نشاطه كل طاقته كل عطائه بالأردن، وكل العالم بتعرف مين مازن دياب. مازن دياب بالأردن أشهر من عالم الأردن، مش لأنه خيي، كل العالم تعرف هالشي. الملكة رانيا وراه بيعمل لها غنية، كل العالم بتحبه. مين ما تسأل حيلا أردني، مازن دياب يعني. بتمنى الحمد لله، بتمنى من وزير الخارجية ياخذ لنا حقنا، بما انه عم بيقولوا انه كماشون للاربع اشخاص، وبتمنى ياخذوا لنا حقنا. وبعرف انه خيي راح ومات وخلص، يعني الله يرحمه وان شاء الله بكون بالجنة، بس قلبنا محروق لنعرف ليش هيك انقتل، ليه بهالطريقة، بهالموت الفاجعة يلي فاته. وربطوا له ايديه بشارجور التليفون بالشريط، وربطوا له اجريه بشريط الصباط، وسكروا له تمه بالكفيه. ليش شو عامل؟ بيعمل بروجرامات فن وضحك ولعب، لا بفوت بالسياسه ولا بيتعاطى بهالامور. ما بعرف شو بدي اقول، بس عندك ثقة بالقضاء الاردني انه ياخذوا حقه؟ بتمنى من القضاء الاردني، كلنا بنعرف انه القضاء الاردني قوي والمخابرات الأردنية قوية، بتمنى ياخذوا لنا حقنا على آخر وجه. وبتمنى من السفارة اللبنانية بالأردن سهلنا الوراق بكرة وبعد بكرة لنقدر نجيبه وندفنه على بكير ونترحم عليه. هو المفروض التنين يكون موجود بلبنان. المفروض اليوم ما قدرنا نعمل شيء بالوراق لأنه بتعرف اليوم عطلة بالأردن،
بس الحمد لله حسب ما عرفت من خي السفارة عم بيساعده وفريق عمل صوت الغد كله حده من الجسي لمهند لكل الشباب الطيبة، ومثل ما كلنا بنعرف محبينه أكتر من أعدائه. الله يرحمه. مالك نحن بنتأسف وبنقول انه الله يرحمه يا رب، وبنصلي له دايما ويطول بعمركم، والله يعني يصبركم، الله يصبركم على هالفاجعة. آخر كلمة بتحب تقولها لمازن عم يسمعك هلا شو بتحب تقول له؟ بدي اقول له نحن اسلام والموت حق وكلنا حنموت. ما بدنا نقول له بتمنى من كل العالم اللي بتحبه تترحم عليه وتقرا له الفاتحة وبس، غير هيك ما في شي بينفعنا. بس الله يرحمه، وان شاء الله الله شفاه من مرضه، مات بهالطريقة ليغفر له ليفوته على الجنة. مات شهيد بإذن الله. بس بدي اقول رحمة الله عليك يا حبيب قلبي. بس